أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيम। ये आयतुल कुर्सी हर मुश्किल के लिए पढ़ें, अल्लाह ताला आसान फरमा देगा। अल्लाह ताला इस पे अमल करने की तौफीक नसीब अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।